السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة الذين لم يجدوا أماكن حسب التباعد الاجتماعي حسب تعليمات وزارة الشؤون الإسلامية يذهبون إلى أقرب مسجد يؤدوا في صلاة الجمعة ولا يجلسوا بالطريقة الخاطئة أيها الأحبة. هذه التعليمات ينبغي أن نتقيد بها. جزاكم الله خير. يخرج مؤثرا. المساجد قريبة من المسجد تستطيعون أن تذهبوا وتصلوا الجمعة في أي مسجد فريد أو الذهاب إلى الدور الأعلى إن كان هناك لا يزال مكان تجلسون فيه ولا تخالفوا الأنظمة أيضا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين سلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله اتقوا الله حق التقوى، تمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واشكروا الله على ما والاكم من نعمه وأسبغ عليكم من منن. فقد مر بكم شهر رمضان فيسر الله لكم صيامه وقيامه وأتممتموه، ومن عليكم بأن أعانكم إلى بيوته بعد غيبة مريرة، وهذا فضل من الله. قل بفضل الله وبرحمته فليفرحوا هو خير مما يجمعون. معاشر المسلمين، فرحتنا بعودتنا إلى المساجد فرح مشروع، لأن الصلاة عمود الإسلام والمساجد مكان أدائها. قال تعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال. معاشر المسلمين، وعودتنا إلى بيوت الله وإلى أن نمارس شيئا من حياتنا اليومية لا يعني بأي حال من الأحوال بأن هذا الوباء قد ذهب، ومن ظن أن هذا الوباء زال فهو واهم. ولكي يزول بإذن الله تعالى يحتاج منا عباد الله إلى تضافر الجهود وإلى أن نتقيد بالتعليمات التي ترد من جهات الاختصاص، وعلى رأسها أن يلتزم المرء بالبقاء في بيته
وعدم الخروج إلا لضرورته مع أخذ كل وسائل الوقاية والسلامة والتباعد الاجتماعي، فإن في ذلك مصلحة لنا. معاشر المسلمين، لقد قامت هذه الدولة المباركة أيدها الله بجهود جبارة لمكافحة هذا الوباء والتصدي له، وبذلت الغالي والنفيس من أجل الإبقاء على حياة الإنسان مواطنا كان أو مقيما. وبقي الدور علينا أيها الأحبة، الدور علينا نحن المواطنين والمقيمين، فنحن بحاجة ماسة أن نستشعر المسؤولية، وأن نتسلح بسلاح الوعي، وأن نغلب جانب العقل. فإن الله يقول: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. معاشر المسلمين، إن العمل بالاحترازات الوقائية ليست مشروعة فحسب، بل هي واجبة شرعا، فإن الله يقول: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، ويقول صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار. معاشر المسلمين، وإن من أخطر الأماكن التي يتواجد فيها هذا الوباء هي الأماكن التي يكثر بها التجمعات. هذه التجمعات عائلية كانت أو اجتماعية أو أسواقا أو غير ذلك، الذهاب إليها بدون حاجة ملحة أو بدون أخذ الاحتياطات الوقائية يدخل في إلقاء النفس إلى التهلكة وإلحاق الضرر بها وبالغير، فلننتبه لذلك عباد الله، فإن الله يقول: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. معاشر المسلمين، ومن شكر الله على هذه النعمة أن نشكر ولاة أمرنا الذين أرخصوا كل شيء في سبيل صحتنا والمحافظة على أرواحنا حتى أصبحت بلادنا ولله الحمد مثالا يحتذى به وأسوة يقتدى بها في التعامل مع هذه الأزمة. فالحمد لله على نعمه، والحمد لله على نعمة هذه البلاد المباركة التي يسر الله لنا أن نكون من أهلها، ونسأل الله تعالى أن يجزي القائمين فيها ملكا وحكومة وشعبا، أن يجزيهم خيرا على ما بذلوا من هذه النعم المباركة، وعلى ما قدموا لكل مواطن ومقيم على هذه الأرض المباركة. ثم أسأل الله أن يزيل عنا هذا الوباء. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. ثم أما بعد عباد الله، إن من الأسباب التي ينبغي للمسلم أن يأخذ بها في مثل هذه الظروف وفي كل زمان ومكان تغطية الآنية في الليل. في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: غطوا الإناء وأوكئوا السقاء، فإن في السنة ليلة ينزل فيها وباء لا يمر بإناء ليس عليه غطاء ولا سقاء ليس عليه وكاء
إلا نزل فيه من ذلك الوباء، نسأل الله العافية. ومن الأسباب صدق الالتجاء إلى الله سبحانه وتعالى الذي يكشف الكرب، يكشف الضراء ويرفع